المشكلة هاي خبصة هني. Staff guard cooks. ما عندي سجن. Fuck. وإن holding cell. شي برا. تويلت. والله دبر عمركم كان مكشوف غير مكشوف. والله مشكلتكم. ما نبدأ بنش objects كراسي انتظار. بنكر بد. لحظة وين البيرك الرئيسي مالنا؟ على طول بلاند اكسبانشن وبديبلويمنت، اهم شي ديبلويمنت. زين هذا نسوي هني. هذا المبنى شو باقي له؟ ستاف. الموسخة. ايوه كفو كفو. زين utility room ربع ربع ربع. زين holding cell staff utilities water. 1 2. حسب المكان حطي فيه مساجين. زين utility rooms برا. Checks. هذا utility. 1 قسم 2 3 4. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا يا مرحبا. بت هيك نبغى يا جماعة. الحين نبغى كهرباء. لأن utilities. Okay. Wait wait wait. نبى كهرباء حق الباب. ابى اسوي اكبر سجن في العالم. نسوي سجن ما في مثله. ترى نقدر نشتري اراضي ونشتري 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 وكل شيء. فبسوي سجن ضخم. زين نبى كوباك برد. وين صار وين صار وين صار وين صار وين صار؟ كانتين عدد 1. في الزاوية لازم كانتين. 2 3. وهذا سجن واحد بس. صبرك بس. كتشن 1 2 3 4. ليش ما روم الغي هذا؟ شو السالفة؟ ايوه استوت الخايسة. ما اقدر، لازم افتحها. ترى افتحها الحين من هاي جالس ابطلها الحين. هاي اشتري فيها الارض. نبغى لحظة، خلينا نكنسل هاي ونوظف عنا تشيف. زين، ونبغى كم طباخ هني زيادة. زين، بس ابغى اشيل هاي لان الحين متلعوز فيهم. Objects demolish objects. ايوه، materials demolish walls rooms remove rooms. اوكي. زين، اذا عندنا هاي جهزوا utilities. ويت صبر، انا اخبرك. 1 2 3 4 5 6 7 8. هذا حق القسم الاول، هذا حق القسم الثاني، هذا حق القسم الثالث من السجن. مش سوري، ها حق القسم الرابع من السجن. القسم الأول يكون تحت، بس أهم شي ما يضرب كهرباء في كهرباء. ويت، كهرباء تحتك الكهرباء راح نتوهق. ويت، نبغى هذا هني. نبغى jail door هني، jail door حق كل قسم، نفصلهم يعني. هي الحين بس اوصل الكهرباء، بس دقايق اوصل الكهرباء. اوصل كهرباء، ماي، هذا ماي. هذا القسم الأول. عندنا هذا بعد object jail door، خلايا أولوية. هني بيكون في كلاسات. اوكي، الحين عندنا ناس، كم واحد عندنا؟ 13 واحد. ليش يدخلون ويطلعون من هني؟ في درب ترى. اوه، ذا العيد، هذا العيد. اظن اكيد في حد بيشرب لابد. زين، طبعا نبغى انفرادي هني برا، اخر شيء في الزاوية. انفرادي. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، اهلا وسهلا. شوف كم انفرادي بس. بس هم انزين. الحين بحط basic cell، بنزوده شوي، بنسوي منه copy paste. صبر شوفوا كيف نوسع المكان هني. نجيب ال cell نفسه، احط فيه drain و shower head و bookshelf. لا وايد صغير، وايد صغير. room cell خلنا نكبره شوي، ونجيب objects ونحط فيه office desk، ولا لا نحط bookshelf. كرسي، بنحط shower يا جماعة في الزاوية. زين، اللي داخل كلهن brick wall. ها objects، نبغى سرير، toilet، عند ال shower، ونبغى سرير bed. Okay، يبغى شوي موظفين deployment. Okay، نبغى guards هني، نبغى guards هني، نبغى guards هني، نبغى patrol الحين ما نقدر نسوي. Okay انزين، نبغى janitors، حد ينظف لنا المكان، بس لازم نبطلها من اول. وين bureaucracy cleaning requires foreman. لحظة خليني ب foreman، staff foreman، وظف واحد. سجل كل المساجين بالانفرادي. لا مش كل المساجين بالانفرادي والله، بس ناوي اسوي سجن ضخم، يعني جدا ضخم. خله يكتمل هذا، اكتمل، هيا اكتمل. شوفوا ويبا light. لحظة objects light في الوسط light. بس والله ترى سجن حلو، ترى مرتب. خل نمد لهم ماي. Okay، ونمد لهم الكهرباء اللي كنا جايبينه حق القسم هذا. القسم هذا كهربته لين هني بس. بس ها يا ابو سجين، المشكلة مش هني، المشكلة انا ما حددت انواع ال intake مالي. لحظة wait، ما ابغى عادي، كله normal risk wait. Okay، تكتب حق لعبة محاكي صنع الالعاب، ما بس لعبناها وايد يا اخي، احس انه بس الصراحة. في مشروع هني جامد، مشروع اكبر سجن في العالم، ابا 2000 3000 سجين، ما حد سواه قبل يعني. Okay اساس ال guards يكونون فعالين اكثر. شو بسوي؟ ابى اجيب cell ثاني، جدور 1 2 فاضي. Okay sorry، نفس السجن بس بالعكس. لا لا ما يصير ادلعهم، بس أنا ابى اسوي ترتيب انه خلاص ما يجون سجنه، مشاكل تكون اقل، بس مش سالفة دلع، لان معظم المشاكل عندي في ال shower. ابى احل موضوع ال shower في شو؟ في هذا هو، ما بحد يقول لي والله ابى. ايوه لحظة، هذا هني عسب يبين شو قاعد يسوي الكلب. bookshelf بالعكس، كرسي بالعكس، شو بعد؟ light في الوسط قلنا، و toilet. toilet عنده already. هني فاضي، ابى light. Quick لحظة، يبالي باب سجن، باب السجن jail door، خلهم يبنونه. انزين ها ما يسمونه دلع يا اخوي، ها ليس دلع. بشرب coffee عاد، تسمحوا لي قمة الازعاج. انزين وين مقطوع؟ Okay هني القصة كلها، توي تذكرت. الماي كله بيصوب واحد. انزين الحين هذا كيف عايشين هني بدون كهرباء، بدون شيء، بدون شو السالفة؟ كل شيء موصل، بس بحكي هذا يوصل. ما يسمونه دلع، هاي يسمونه maximum security يا صديقي. انزين، طباخين عندنا، guards عندنا، محامي ابا، psychologist ابا، accountant ثاني ابا، guards بعد اثنين ثلاثة ما يضر. لحظة، ما فتح لي. محتاج foreman، في foreman عندنا. Staff. انا ما وظفت foreman. Okay، الحين وظفت foreman. Okay، محتاج هذا و gardening، prison labor، اعدام على طول. ايل نباهم، intelligence، patrol، remote access، surveillance. انزين، الحين شو بنسوي؟ بنسوي ننسخ هذا، نعطي لهم سجون. شوف كم سجن هني بيستوي. واحد، خمسة، سبع. لا، هذا خله بالطريقة هاي. أما هني بالعكس. شوف كم سجن بالطريقة هاي بحصل. خلينا نسرع هاي. هذا patrols، متى بيفتح patrols؟ No access، dismantle staff، dismantle objects، staff door. هني يباله مغسلة. Junk. المكان كامل أولوية هني. Okay، اركب. لان هني بالعكس، يعني ها نفس الشيء. هذا okay، اركب. هذا مش okay. Dismantle. Okay، الحين بس يوصل كهرباء وهذا الماي قام يوصل، بس يباله pipe عريضة هنا. لحظة، حطينا بيبات هني. Pipe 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 هني، pipe هني، pipe هني. سبايدر مان، والله انا ما العب وايد اللي هي مغامرات والسوالف واكشنها و NPC وها بصراحة، اكون صريح يعني. ليش هني ما في؟ ايوه لحظة، اذا السالفة كذي خلي هني two guards بيطلعون بيبان حق العالم. Okay، خليهم يركبون يا اخي. مكان حق كم سجن عندي؟ 46 already، عندي حق 46 واحد. زين، عندنا staff room، عندنا كل شيء، عندنا deployment. هذا staff only، المكان كله staffs، ما بحد يجي هني. Okay، لحظة، جدار هنا. Visitations ما يدخلون احد. افتح هني وهني مفتوح خلاص. GG. لحظة، staff وين منظف شي؟ يباله اثنين gardeners، بس janitors وايد مهم، janitors وايد مهم. Materials، 1، 10، 10، 6. الطريقة هاي باب، بابين، 3، 4. نبع عيادات مع عيادات هالسوالف. هي للحين ترى في البحث عمال النظافة للحين ما خلصوا، ترياهم الحين يستويون. الحين قاعد انتظرهم والله. نقدر نشتري أرض بالطريقة هاي. أوف nice. أرض ورا. بحط كل شيء الحين، ما عليه ضغط الحين. Okay، utilities هاي مش مشبوكين صح؟ لا. Okay، من هني ورا هني بيستوي يمكن منصة اعدامها، بعدين سجن جديد. بس شوف ال holding cell يدخل من هني بعدين هني. لحظة، objects، utilities، كهرباء. انا نحط على هاي الكهرباء. زين، لان هاي عندنا شو بيكون؟ يبون infirmary اللي هي عيادة، عيادة، ويبون مسجد، اظن مسجد يمكن، ويبون حق الحين كفاية يسدهم. حطي لهم هاي حطي لهم pews calculated يا حبيبي، قياسه بالضبط calculated. زين، staff janitors بعدهم، شوف استرياهم فيه يعني شوي بيستون. Medical bed بيحطونه. تمام، staff عندي دكاترة 1 2 3 4. زين، وش يبالنا بعد حكم؟ يبالهم والله classroom، بس مو مشكلة عقب classroom عقب. بنحط عمال نظافة بعد تي 4 دقايق 5 دقايق. ليش ما في ماي هني؟ لأنه ما في pipe. تعال نبغى ماي هنا. Okay، نبغى الحين بالعكس. Quick build، ناخذ لا من هذا ال design نحطيه مقابل هذا. قلنا 2 فاضيات. سيدة هذا على طول. بخلي الممر عود ترى. 2 ترى كبير الممر مو صغير. هذا سجن ثاني. هذا تصميم ثالث، لا تصميم فاشل هذا. Okay لحظة، room، شل ال room، شل ال material object كامل، نروح quick build، ناخذ لنا زنزانتين. لحظة، هذا اتجاه لتحت صح. 2 2 2 2، كله غلط. لحظة، هاي غلط، غلط، هذا غلط، بعد غلط، اللي غلط هذا. زين، quick build، ناخذ واحد واحد احسن شكله. يا حبيبي. Okay هاي من ينبنون تيج الحين ما يجون عمال نظافة. شو سهل، ما تبي يجهزون بعد باقي ساعتين game time. Okay خلينا نمشي ال game time. Utilities، ماي، طيب ما يعود، كهرباء، هذا بنت السجن، أول كهرباء ثانية لين هنا. هاي كهرباء هني، كهرباء هني، بيمد هني، بيمد هني كهرباء. Okay ان شاء الله ما يستوي شورت. بس انتهت جميع اعمالي في الهرب. لا لا، هلا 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 هلا، يا مرحبا. والله الحين شوي قاعدين يعني نكدح وكدحة عشان نصمم سجن ضخم شوي. هني لازم نحط غرف بعد، مع ان عمليا المفروض ما يقدروا يشردون حاليا. هني بيكون اليارد، شو بسوي هني؟ Foundation، بحط concrete building هني. كلها تكون مكاتب يمكن. هاي هني بس، هاي مكاتب موظفين، وراه بيكون سجن. سجن لان نحن عنا تضاريس جغرافية الحين لازم نحاسب. انتبه كيف ابني عدل. شوف هذا بعد سجن، سجن ثاني على طول بي، ما بنتظر، بس ترى افتح كل شيء في الابحاث يا اخي. Okay منظف موجود. خلينا نوظف لنا 25 واحد، Doctors 5، cooks خلهم 15. لازم تكون اعرفها، هاي اسمها The Escapist، بس ما عجبتني وايد. ما عجبتني وايد على كثر ما هي يبالها فياقة. يبالها تتمشى في السجن، تسوي علاقات وما ادري ايش. بالنسبة لي طلعت روحي انا يوم لعبته، لعبته قبل في القناة اظني، اتوقع اني لعبته The Escapist 2. زين هني معناه Parameter هذا يارد ورا، بسوي يارد عود، بسوي اجزاء بس. لحظة، ليش احطه بالطريقة؟ ليش خليني مفتوح؟ ادخلوا من الباب يبنون. زين، وهني مثلا objects large jail door اللي هو راح يكون هني على الممر هذا، ان هذا لازم يكون فيه تدخل من هني سيدة، تطلع من هني. نحطي له very good metal detectors. okay، بعدين بنشيل هالجدار هذا. اما هذيل راح يتحولون الى مكاتب، فبما انهم مكاتب خلينا نحط staff door هني، بعدين داخل نعبي مكاتب. والله يا اخي لا ما اعرف، I don't know، ما في معلومة. انزين cook الى اخره. اظن يفتح عن ال pet patrols. ايوه guard patrols، لازم يكون حرس كل مكان، وهذا سبب هالتصميم هذا. وحرس هني يتمشون. هاي شغلتهم شغلة اللي هني بعد ترى. انزين التاريخات فوق كان موجود تو اكس فور، ما ادري وين راح. okay، انا يمكن غلط. wait what the hell. لا والله الهدف اني اكسر ارقام القياسية قدر الامكان. بحاول اكسر، بحاول في عدد المساجين. كم سجين اقدر اوصل ما اعرف، بس اهم شيء الفلوس ما يكون هم، بس راح اوصل عدد المساجين قد ما اقدر. ما في فلوس، شوف الفلوس اللي عندي. زين الحين ومن يوصلون الكهرباء هاي امور طيبة. Open door. لحظة، لازم يكون عندي حراسة هني، مش هني. اسوي patrol هني على الاقل حارسين. خلوا حد يقطع الكهرباء. يا الكهرباء كل شيء جاي. زين بس توي بادي سجن، فصبرك علي سترى الكثير. هذا كم يشيل؟ 8 8 8 شيء 30، قول شيء 30 شيء 30 شيء 30. We should be fine. المفروض نكون okay حاليا يعني. هي ما بسوي سجن جماعي، يعني سجن جماعي معناه طعن قتل وما ادري شو. ابغى شيء قوي يعني، عرفت؟ Utilities وصلوها بالكهرباء. Open door. الحين الكهرباء الثالثة بتكفينا حق وين؟ حق هذا المكان. عسب اعرف اذا استوت مشكلة كل حد وين استوت مشكلة على طول الحق على الموضوع. عرفت؟ وعليكم السلام ورحمة الله. هلا حسن. نبى ماي بس حق هايل يبون يقضون حاجتهم. هني demolish walls، هذا موضوع هذا مخرب علي دنيتي. كل شيء عندي انا في الدنيا urgent، ما في عندي في حياتي شيء مش urgent. Utilities. ايوه انا هاللعبة عالقة في مخي الا اني اسويها اكبر شيء في الدنيا. سويها اكبر سجن تجيب في العالم. بس راحات راحات راحات. شوفوا على طول امتداد في امتداد. ما بشتري هاي على طول، بس بنزل تحت على اساس تعلمت يوم اني ابني كل شيء مرة واحدة ضربة كبيرة تستوي عندي مشاكل وايد. ليش ما في light او ماي؟ ترى سلسلة مرة تعزم مدري ليش الا هي دقيقة كنت يا اخي. لا لازم نسوي لحظة prisoners assigned. مش لازم نستوي لهم assignment يا عيال الحلال. خلاص انا عاقلهم في سجن، خلاص خلوهم في السجن. انزين قبل نبى هني نحن شو نبى؟ لا نبى نقسم هالمكان الى كالتالي: rooms حق موظفين. بنسوي armory اول شيء. زين brick wall armory هني لين هني لين هني. بنسوي غرفة ثانية كبيرة security. نبى غرفة ثالثة، نبى غرفة عودة هني. هاي staff room بتكون على الأغلب. نبى غرفة هني، غرفة هني، لا غرفة هني، غرفة هني، وهاي غرفة ثانية بعد. خلهم في الانفرادي، خلهم على طول يو على نكبتهم. انا على طول maximum security، ما في full كل شيء. نكبتهم انا بالقو. يبانا لوكرات. لحظة، نفس ما الافلام لازم متقابلات. يبون طاولة، طاولة حق شو يبون؟ ورا ال locker، مساحة غير مستعملة ما عليه. انزين علاء الدين. والله يا علاء صح، سؤال جميل. شو اسمك علاء؟ Deployment. اوف، شو الانفراد الفارط. ها حقنا في الانفرادي. Staff وين dog handlers؟ بعد لما سوينا dog handlers سوي dogs dog handlers offshore tax haven blah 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 الى اخره الى اخره الى اخره. زين نجيب هاي الكهرباء عن طريق هذا الكيبل. زين، objects، لحظة، material. خلينا نسكر اليدار هني ونجيب سيد اليدار هذا نهدمه، بس خلنا نعطيه أولوية حق البناء. زين، هذا معناه عندي استيعاب حلو في السجن الحين. لحظة، quick build، خلينا نسوي copy paste حق اللي سويناه. في سجن محطوط غلط لكن ما بعدله، ما يستاهلون. الحمد لله. يا إلهي، السجن ها بيكون خرافي ترى. زين. طلع اسمه علاء الدين. زين، حطينا بيب مي هني. حطي الكهرباء حق هالمكان. Objects، نبى sniper tower. شيء الحين عندنا ولا ما عندنا؟ خل ما خلصوا. Sniper tower ما في شكله. هالرمز معلق عندي مخرب الدنيا. لحظة، save prison، هذا save. Okay، بتستوي شاشة سوداء شوي، بس برد اعيد تشغيل اللعبة لان اللعبة جابت العيد. User joined your channel. اهلا user. حيا خليل. حيا، قاعد تسوي سجن. زين، ماي من هني لين وين؟ هني اللي يبغى له ماي. اظني لا، اظني هني بيكون. ايوه هني ناصر يسوي سجن شكله له اول ما له اخر. اخر ها؟ ما ابغى سجن ضخم. زين، جالس ما اعرف والله، بسوي سجن عود ترى. بس ابغى sniper يا اخي، ليش ما نسوي research sniper؟ Guard tower بعده، books بعده. Okay، خلينا نضيف على الاقل على ال patrols. شو بعض ال patrols لان هني اول ما يدخلون السجن يتيهم فكرة اللي هم متوهقين، لان في دايما واحد عنده chosen موجود. Okay، Okay، علاء في الانفرادي لانه اختفى. والله في احتمال مسكين راح الانفرادي. علاء لا لا، طلعته الحلقة الماضية، حطيته في الانفرادي، هالحلقة ما حطيته. So good. 25 على طول. عبي سجن، ما في عبي. حطيها ماير هني. ما شو اسوي لهم بروجرام لحظة الطبخ. لحظة، وين الرجيم مالهم؟ Free work time. ها free time، free work time. Okay، بس انا بمال تراب يا اخي، احلى شيء تراب احس. تعرف؟ تيس الطالع نصر يا زلمه. ايه. Utilities. مدة كهرباء هاي خطيرة، عادي يسوي لي over. لا خلينا نشوف. اهم شيء ما اسوي شورت. زين هني شو ابى؟ ابى brick wall طول المكان. 1 2 3 4 5 objects بابين 3 4 rooms. نبى shop، نبى classroom، نبى مكتبة، نبى مغسلة. حلو، نسوي لهم classroom. زين، نسوي لهم office desk و chair. ما ينحط. Okay، بس ما يبغى شيء ثاني. مكتبة يباله library shelf اللي هو مساجين. خبرني شو بيقرون، والله لا ظني يعرفون يقرون حتى. لا تعال، نحن شغلنا هني نعلمهم يقرون. زين، مغسلة، ماكينة غسيل، Laundry basket، ماكينة غسيل، نبغى هاي يكون عليها. Okay، هاي استوت عندهم غرف بس كهرباء فيها، utilities يبغى له ماي. هذا يبغى له ماء. في احتمال انه هرب من السجن، ما عليكم امسكه، نعمم عليه الانتربول. هاي مسوي لهم ماي مكان غلط انا. Okay. على طول وظايف حق هايل، لأنه هايل مصيبة إذا ما توظفوا. لحظة بيسوون لنا مشاكل. خلينا نسوي تحت غرفة اللي هي مال، لحظة وين صارت؟ غرفة mail room بعد فكرة، وبعد مش workshop يا أخي، كان في شيء ثاني عندهم نسيته يا أخي. اعدام الحين بحط شكلي. Payroll visitation، كان في شيء ثاني يسوونه انا متأكد بس ناسي اسمه. شو كان يسوون بعد؟ كان في غرفة حق شيء ثاني. اسمع صريخ انا هنا. ايوه cupboard. هاي okay تذكرتها، Cupboard. Okay sorting desk، mail room، هاي غرفة البريد. احس ان في حد مات. انا هني يتضاربون في المسجد شوي، يستهبلون. هاي ما يباله شيء، بس تعرفون شو؟ حسن دفان اسمع انا. خيبة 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 خيبة. خيبة يا خيبة يا الدفان. ذبحوه والله، ذبحوه يا نصري. حيوانين والله. خلنا نسوي لهم يارد عسب يحصلون مكان يسوون فيه شيء، وقت يسوون فيه شيء، لأن هاي ما عندهم شيء يسوونه، يسوون مشاكل. حتى شوي بالطريقة هاي عشوائي. نيرد كول، خلهم ما يطلعوا من هني. زين علاء الدين ما مسكه. Okay زين هني ليش ما في كهرباء؟ Okay هني ما وصلت. يا السيف بعدني والله، لانه objects to create مكان شلاب. حط بحط لهم طاولة، بحط لهم كراسي مال اللي يريحون، بحط لهم واحد بليارد. Stuff. الله، dog handlers هذا مليون، بحط جيب مليون، لا مش مليون، 30 واحد على طول. اقول 50 مليون مكان، بس وايدين. انا سويت وايد اكثر من لازم. لحظة خلنا نسوي، لحظة خلنا نسوي لنا سجون زيادة. نسوي لنا كانتين هني. الله على القياس، والله اني وحش. Kitchen، خلنا شوي نسوي حركات kitchen بالطريقة هاي. خلنا نسوي copy حق اللي مسوينا انا قبل هني. User in your channel timed out. User entered your channel. Welcome user. انزين اوكي، خلها فاضي مو مشكلة. 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6. لحظة يا حبيبي. Material rooms clear room clear this room materials come نشيل. اوكي وقبلت شو اللي هني؟ اصفى على وجهي هني. اوكي اعمل جدول للقناة. جدول، شوف الحلقات موجود، تنزل دائما في نفس الوقت نفس الايام، بس البث يوم اني فاضي اسوي، وهذا غلط، انا عارف انه غلط، بس اليوم خميس، وفي العادة الخميس الوقت يكون في بث، صح نصري؟ نصر بعد ما حد زعلان منكم شكله، منو مزعل ناصر؟ نصر حد مزعل منك؟ لحظة، اخس. هي عندي انستغرام موجود في القناة، بس انستغرام تصوير، مش يعني مش العاب، ما احط عليه العاب. اوكي هالمكان خله فاضي. الحين شو بنسوي؟ اول شيء قبل اي شيء حطي دوريات. اوكي 1 2 3، نحطي له 1 dog handler، ونحطي له 1 على المدخل هني armored. اقول خلينا نحط كل مكان armored، مو مشكلة. اي موجود موجود يا موجود. زين الحين لازم يبالنا هسه staff غرف، staff room وين؟ ما عندهم مكان يريحون فيه. شو هنا؟ أين هو ال staff room؟ Staff room هذا هو. Objects, white sofa، عصير. User entered your channel. User، من ال user اللي ذاب هني؟ نصور؟ نصور؟ شوفوا ما يرد. ناصر هاتي دايما. خلنا نغير بعد، نمدد المكان. صبر خلنا نشوف منو هذا ال user. Muted نصري. ونيب كهرباء ما في load عليه. Okay okay بنوصل مساجين وايد ترى الحين. هذا الدكان ما سوينا فيه شيء. ما رفوف دكان. طاولة حق شيبة. نسوي هني. Foundation program. All rooms booked. ايه هني كهرباء توصل وماي. الماي عادي يستوون كلهم يتعاونون. كهرباء لا. Okay ماي. بيبعود هني. باب صغير هني، باب صغير هني، باب صغير هني، باب صغير هني. تذكر الفيديو؟ اهي اذكره، اظني وصل قريب ل100,000 مشاهدة تقريبا. هو اللي اشتهر عندي سوالف تكنولوجيا، اشتهرت سوالف العاب ما اشتهرت يعني. نص نص. مش ذاك الزود يعني. تري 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 بالطريقة هاي يعني، عرفت؟ Okay objects بالليتات. بس شوف فيه الفيديو حسن. ايش ماله؟ Okay هاي يستهبل اظني ولا لا؟ هذا مخرب سجنين. Okay dead ميت، شرطي ميت، ما ادري منو ميت. لا عاد ما يستوي، تخيل مصاخة هاي. حط الشرطيين دوم موجودين، مو زين. ما شاء الله اكثر انتم المشاهدين. والله الحمد لله، واحد يكفي، واحد يسد عنا 100. امور طيبة، امور طيبة. وين 131 174؟ توي عن 174، وقعت مليون عندي انا الحين. لحظة deployment، خلنا نخلي دايما ولا guards patrol. هلا هذا يلفون هالصوب. User in your channel timed out. Okay، على اساس في حد يبطل الباب دايما. User entered your channel. The Universium قلت لكم انا في اخر حلقة على الاغلب بنهي. قلت لكم ما بكمل لو تذكرون. زين خلنا نشوف الحين كم سجين بينا. كانتين ما في حد صح؟ ولا اكره موضوع ما في ليت. شوف حراسة مشددة من الاخر، بعد متأكد في حد بيشرد، متأكد انا من هالشي. بس الحين تعرفون شو بسوي؟ بسوي security room. وين security؟ هني زينة. Office desk الى اخره. Okay لا sorry، objects ابا بس، ابا مال باب، مال باب، لا مش بس مال باب. بنحطي هايل، حطي كاميرات مراقبة. حطي phone tap، مراقبة التليفونات اللي عندهم. انا حطي وحدة مال CCTV بعد هني. Okay نحط لهم كراسي. لحظة هني يبغى مكتب. Office desk يبون هني، وكرسي حقه وراه هني كل ملفات السجن. Okay متى بتبدأ بداية جديدة؟ والله ما ادري اذا ابدا لها بداية جديدة. مسكين علاء وين صار؟ ما اعرف، اختفى علاء. جماعة دوروا علاء يا جماعة، قولوا له تعال خلاص، ما بدأ بنطلعك من الانفرادي خلاص. عرفتوا؟ عرفتوا؟ زين في مساجين جايينا 42 واحد جاي. شوفوا المكان انتو بس، ال holding cell الحين. معقولة ما عندنا موظفين؟ ما عندنا. من يقول ما عندنا موظفين؟ تعال تعال تعال، مليون موظف حتى ما عليه. ما اعرف شو المشاكل اللي في السجن كلهم. شوفوا كيف ممر، reception، يدخل holding cell، بعدين وين؟ بعدين سيدر السجن يودونه. تصميم احسن من الاخر. حيوانات قاعد على كراسي شرطة. اوه علاء، هلا هلا. حطي 3 مال الكلاب هني، خلينا نشوف حد يسوي مشاكل. deployment هني في 2، وهنا على الشارع. تعرفون شو بنسوي؟ انا بخبركم. Road barrier. لا road gate نبى. Road gate هني، وبوابة هني، ونحط fence كامل. يا ويل اللي يدخل الحين. شوف شو بسوي. Objects sniper tower، ما في sniper tower عندي. سويت له research المفروض. لحظة، approve تمام. Wait object، هذا ها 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 sniper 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 sniper. خلينا نشوف منو بيشرد من السجن الحين. انا حاطين sniper هني. شوفوا ال snipers اللي الحين بيهم قناصين كل مكان. شوفوا وين حاط انا control room. هلا بالعيد. حراسة السجن مليون. خله يشرد بيه بغيره ما. الحين قاعد اشتغل على موضوع الشاردات. الحين يوم يدخلون شو يسوون فيهم؟ ينزلونهم هني عند باب السجن وبوابات كل مكان. فشو بيستوي هني؟ ال T deployment. افا ليش؟ ما اقدر اسوي deploy هني. ما اقدر انزل حراسة هني، ليش؟ ما يحسب لي شو. الله material. ايوه عجيب. ليش؟ خلينا نشوف الحين من يسكرونها يمكن يستوي منطقة. Okay الحين بسكر هني على اساس ما حد يدخل من ورا، وبسكر من هذا ال tower، بيكون في بيبان jail door. شوف البوابة كيف اسويها. انو ما نزلت الحين جديدة، بس القديمة كانت حلوة والله. ايوه شوفوا هذا هو الكلام. شوفوا ما مش حراسة مشددة. اللي بعده staff قناصين إلى المواقع. يبالنا ديتات. خشي سجن مظلم. في حرب عصابات. وين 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 حسن؟ وين طلعت؟ ما في حد طلع. 166 للحين. ليش عندي تي كله ذبح ودمار ليش السالفة؟ ليش كلها security وبعدنا؟ شوف الحين مساجين جداد بيون، خلنا ترياهم 8 ساعات وبنرجع لهم بنشوف كيف الدخول للسجن. بس تعرفون شو بنسوي؟ انا بخبركم. نجيب foundation ونسوي هني هاي منصة اعدام. Open jail door. Okay والله يباله التفتيش الحين، فأظني هو عدم التفتيش مسوي مشاكل. لازم نسوي تفتيش. صدقني حسن طرشنا انتربول وياك وراك، خرب بيته من يوم مكان يفتشون. لحظة خرب بيته. Okay شوفوا كيف الحراسة، شوفوا شوفوا حراسة مشددة من الاخر هني. شوفوا ايش زخينا يا جماعة. تختيش او انه تفتيش يخرب بيته. شوف كيف. بندور واحد الحين، بخلوه يوصل مساجين جداد. بدور واحد سيد اعدام. حصلنا مليون شيء اقسم بالله. مسكين الدكتور كل شوي يصير يبحث. ترى شو عقب شوي انا بيبرد الجثث ماله بعد دمهم كلهم. الرغود هاي ترى. زين execution concrete door. شوفوا شوفوا. Electric chair. مسكين. خلنا نسوي له connect هذا لها، بس يباله شو؟ Servo يركبونه. اموره طيبة. هذا بنزين وتعدل يا رجل. اوه بب بيوصلون مساجين. ها شوف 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 المساجين اللي بيون، شوف شوف مصدومين من واقع الحياة. وين عقهم؟ ليش قاعد ليش بتحطيهم هناك؟ تقريبا حد يشيلهم، كل هالشرطة ما حد يشيلهم. شوف شوف في حد بيشرد؟ والله ما ظني. شوف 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 punish بيطلع الحين execute. صبر خيبه، شو يسوي من شار وياه؟ والله قاعد يبون حقنا ناس. زين يبا ليتات. نشوف عليه ضغط هذا اصلا. ايه عليه ضغط والله، مضغوط. كلهم مرتاحين لها. ليش مضغوط بالطريقة هاي؟ عليه capacitors هذا. ما ادري اذا بيكفيه والله هذا ولا ما بيكفيه. ما اعرف اذا الكهرباء تكفيه. تفتيش يا حبيبي شغالين. Logistics خلهم يشتغلون المساجين. فاضيين نشتغل لهم نحن بعد. فاضيين الشرطة مالي. واختلف العلماء. Connect. Okay ال servo قاعد يشتغل، بس المشكلة وين؟ ما مركبين كهرباء داخل الحين. Wait، لما يركبون الكهرباء بيشتغل باب اوتوماتيك. القاضي علاء الدين. خيبة مليون كانتين. يو هذا لا هذا ترى المشكلة minimum security يندقون ال maximum security. لحظة زين ليش ما يروحون ياكلون مكان ثاني؟ ليش ياكلون هني؟ والله انه استعباط. يا حبيبي يا حبيبي. Rooms زين خلينا نشوف لنا واحد من تو مسوي مشاكل. Objects remote door 1 2 3 4 5 utilities. خليه يخلصون بيبان. بحط servo. في احد في الانفرادي؟ انت في الانفرادي يعني اكيد مجرم. Punish. ليش انت punishment؟ ابا اعدام اطرشه. ابا طرشه اعدام. ليش ما هو يستوي طرش اعدام؟ ليش مش قادر اطرش اعدام؟ ليش ما في اعدام؟ شو ال rooms عندي بعد؟ Solitary، dormitory، هذا ما نبغى، ما نبغى، ما نبغى. Execution، workshop ما نبغى، ندري كم مركز. Library، payroll، classroom، forestry، shop. طلعت انا مرة بطرشهم اعدام. طلعت ما اقدر اطرشهم اعدام. Wait، servo. Objects، metal detector. Utilities، كهرباء. Okay، ها ليش داش هني؟ ليش تدخل هني؟ حمير هاي اللي مدخلينه؟ لحظة، ايش تبي ادخله من هني؟ فوق. Okay، سجناء إدارة حق الاستعدام. Death row هاي لهم. يلا انا لاني قاعد استلم اظني اكثر من العدد اللي عندي. انا عندي اكثر من اقدر استلمه، فحسب كذي شيء مشاكل عندي. فخلني اسوي شو؟ سوي سجون هني بعد. Okay، بعدمهم كلهم. انا شكلي ابغى اعدام على طول. ايوه والخيبة. ول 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 مظاهرات عندي اشوف. قاعد يسرق من العمال. انا اقول لك تعرف شو؟ Snipers اللي يزعلكم رشوا. Check down. موضوع ما فيه مزاح. Sound microphone muted. موضوع no joke. استوت وايد خربطانة تشوف السجن. اراويكم فيهم. قاعدين حيلهم ها. كلهم اعدام يا حبيبي. ها موضوع security كبير ترى. باب ما يتبطل بالطريقة هاي مصيبة. Okay. Okay. ما في موضوع مزاح هني الحين. كم في الكلاب هاي منصة اعدام على طول. كان المفروض يكون اكبر سجن في العالم. طبعا الموضوع بيطول هذا. لحظة، sleep research 50,000 legal defense. ايوه شوفوا شو محصلين، يخرب بيتهم. كل 5 دقايق جالس افتش انا بس حد اللعب. هذه شغلة اني شخص يكتب شو السالفة علاء؟ Okay هني ونبى ابى بعد سجون زيادة. Okay صبر، يعني خلنا نركب كاميرات. ما عندي ولا كاميرا في السجن. واحد على الأقل على الممرات الرئيسية، على الأقل. أما بنرقم واحد مال الموظفين. ويت هني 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 كاميرا، كاميرا هني فوق هاي الكاميرات، الكاميرات حط كاميرا على الممرات. كاميرا هني، كاميرا هني، كاميرا هني، وكاميرا هني. ونشوف هني. كاميرات هني بعد عندنا مشاكل. زين، اول شي نوصل الكاميرات هاي في كهرباء. Okay، بعد ما وصل الكهرباء هي بشوف العقوبات بس دقيقة، لأن بوصل كاميرات. ما عندي كاميرات في السجن حاليا. زين، أول شي على الممرات الرئيسية نوصل. زين، وصل الكاميرات. الشغلة الخايسة الكاميرات هاي. نبغى الممرات. أي شيء نشوفه الحين بنوصله. شوف هاي الوايد مهمات أنا هني وايد جتي الاستواء. هني وهني بعد. اوكي، هالمبنى هني. مبنى هني عندنا المبنى نفسه اللي فيه الكاميرات. اوكي، وصل هاي. وصل هاي. شغال Build more CCTV monitors. Okay، الباقي يعني لازم نبني غير security room ثاني. لحظة، deployment. اللي يشتغلون داخل بس خلهم هم ال medium security، ما عدا ذلك خله برايه. هذا كيف قاعد يتمشى على كيفه في الاعدام؟ يا الله سيقتلوني هاي اليوم. سجن رايح في عينها اصلا. ما زين، تبغى غرفة ثانية بعد حق شيء ثاني ما اعرف شو. ما في عندنا ناس. Okay، ما عندنا. خلي حد يشتغل على هاي، نبي حد يشتغل عليها. Okay، خيبة مبطوح من بطحة. شو اسوي في punish؟ حقه وين اوديه مسكين؟ يستاهلون، حد قالهم يضاربون. انا احطه هني. في كل كانتين نحط واحد، مع وجود كل هايل. باب وين هني؟ خليني احط لهم هني ناس، كل شوي يسوون مشاكل نفس المكان. اظني بكمل مشروع السجن بعدين، وراح اوقف البث لليوم. ف نزل mode جديد في لولا يبغى نشوفه، بس حاليا بوقف البث، يمكن ارجع لكم بعد المغرب باذن الله. نشوفكم على خير يا جماعة. هاي خلها save الى بعدين. See you guys.